السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وصفات سهلة مع أم ضحى. إن شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يلقاكم بخير وبصحة جيدة. جبت لكم اليوم البريوش بنوعين، قطني خفيف والنتيجة تاعو يعني جد جد مضمونة، وصفة ناجحة 100%. نبداو بالمقادير والوصفة على بركة الله. لهنا في إناء حطيت 2 كؤوس من الحليب يكون دافئ، نضيف له لهنا 4 ملاعق كبار من السكر، ونضيف ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، وهنا عندي 4 ملاعق كبار من الزيت. نضيف حبة من البيض زائد بياض بيضة، والصفر لهنا نحتفظوا به كما نعرفوا هكذا باش نمسحوا وجه البريوش في الأخير. حطيت هنا بياض البيض والصفار حطيته بيجه. نضيف لهنا الملح، عندي نصف ملعقة صغيرة من الملح، ونضيف ملعقة صغيرة مملوءة جيدا من الفانيليا. نحرك المكونات جيدا مع بعض، ونبقى نضيف في الفرينة. لهنا حطيت 2 كيسان من الفرينة على ضربة، وضفت لهم وحدة خميرة الحلويات ما يعادل 10 غرام. نحرك جيدا هذيك الفرينة، ونضيف الكاس الثالث والرابع. ولهنا من الأفضل تستخدموا اليد هكذا باش تتحكموا في قوام العجين. نبقى نخبط في هذاك البريوش نتاعي، وهذا سر من أسرار نجاح البريوش. نبقى نخبط فيه بهذه الطريقة، ومن بعد نكمل الكاس الخامس. ولهنا ضفت في الأخير حوالي نصف كأس، يعني لهنا احتاجيت حوالي 5 كؤوس ونصف من الفرينة. ضفت لهنا في الأخير ملعقة كبيرة مملوءة جيدا من الزبدة. ندخل هذيك الزبدة جيدا في العجينة، ندلكها جيدا حتى تدخل يعني معايا هذيك الزبدة في العجين، ونتحصلوا على هذا القوام. نخبطها هكذا ونتركوها ترتاح أو لا تختمر حوالي 20 دقيقة. قسمت العجينة نتاعي لهنا القسمين، رشيت طاولة العمل بالفرينة، وقسمت هذاك القسم إلى 3 أقسام ثاني. نشكلوهم على شكل حربوش بهذه الطريقة، ونحطو بجيه مع الاستعانة بالفرينة، ونشكل لهنايا هذاك الشكل اللي كنت خدمت به البريوش. لصقت لهنا الأطراف وحاولت نشكله على شكل ضفيرة، ومبلع الجوانب. ولهنا عندي مول اللي سبق لي ومسحته بالزبدة، غبرته بالفرينة. نحط فيه هذاك البريوش ونخليه بجيه يختمر. وجست لهنا للقسم الثاني من العجينة قسمته على شكل كرات، وهنا انا خرج لي حوالي 7 كرات، ما همش كبار بزاف وما همش صغار. كورتهم بهذه الطريقة وحشيتهم بالشوكولاتة الطلي، ونحطهم في سنيوة اللي كان سبق لي ومسحتها بالزبدة. نحاول نضغط عليهم بهذه الطريقة، ونكمل كل الكمية بنفس الطريقة. نحطهم في سنيوة ونغطيهم ونخلوهم حتى يختمروا ويتضاعف الحجم تاعهم. وهوليك بعد ما اختمر البريوش تاعي وتضاعف الحجم تاعو. ولا هنا عندي هذاك صفار البيض اللي سبق لي واحتفظت به، ضفت له ملعقة كبيرة من الحليب، ونمسح وجه البريوش نتاعي بهذه الطريقة. وهنا كإضافة أنا درت له شرائح من اللوز، وهذا اللوز إفيلي يعني تقدروا تستغنوا عليه، تكتفيوا بالبيض فقط. ثم نمسح الكمية المتبقية تاع البريوش أو الشكل الثاني هكذا بنفس الطريقة، ونرش عليه هذاك اللوز إفيلي على الوجه.
وندخلو لهنا للفرن اللي كان سبق لي وسخنته على اعلى درجة حرارة. وهوليك البريوش تاعي بعد ما خرجته من الفرن راهو جاهز، يعني بعد ما تحمر لي خرجته من الفرن ونخلوه بجيه. لهنا نحاول كيفاش ننزعو هذاك المول ونحطوه في صحن التقديم، رايح يتنزع معنا يعني بكل سهولة. هاوليك شوفوا النتيجة، يعني جا بزاف خفيف وجا قطني، يعني صدقوني وصفة جد رائعة. لهنا انا عندي القليل من العسل، مسحت به وجه البريوش بهذه الطريقة. ولهنا راهو مازال دافي هذاك البريوش نتاعي هكذا، باش هذيك العسيلة تذوب ويعطينا وجه لامع للبريوش نتاعنا. نقطع معاكم لهنا هذاك البريوش هكذا باش تشوفوا القوام نتاعو كيفاش راهو من الداخل. شوفوا يعني كيفاش جا قطني ويجي بزاف خفيف وما هوش معجن. شوفوا كيفاش راهو يتقسم وحده. نجوزو لهنا النوعية الثانية من البريوش. هاوليك بعد ما طاب حطيته هنايا في صحن التقديم، يعني نفس الوصفة أكيد راح تجي خفيفة ويجي مقطن من الداخل. الفرق بيناتهم أنه هذا محشي شوكولاتة ومختلف في الشكل. شوفوا كيفاش راهو خفيف، يعني الصورة تتحدث. يجي بزاف بنين هاد لابغيوش خاصة للأطفال، يعني محشي بالشوكولاتة. لهنا حطيت القليل من شوكولاتة الطلي في قمع وزينته بخطوط من الشوكولاتة. كما نعرفوا الأطفال يحبوا بزاف الشوكولاتة هكذا. والتزيين لهنا يبقى اختياري، تقدروا تكتفيوا بالعسل فقط. وهوليك البريوش نتاعي راهو جاهز، يعني صدقوني يجي بزاف بنين. على قد ما نشكر لكم في الوصفة على قد ما هو قليل. نتمنى انه الفيديو نتاع نهار اليوم يكون خفيف ظريف عليكم. ما تنسونيش من تشجيعاتكم باللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد. والى الملتقى ان شاء الله، والى اللقاء.